بسم الله بديت وعن النبي صليت وبهذا الفيديو جيت. المهم في الفيديو اللي قبل شكون شفتو رحت للبحر. المهم العشيه كي دخلنا انا وجهي تحرق لي من الشمس. انا باش نحي الحروقيه هذيك والحموريه اللي في وجهي واش درت؟ اول حاجه غسلت وجهي بالماء بارد، ومن بعد فوتت عليه حبه طماطم فوتو، ومن بعد نحكو شويه برك نطبطب عليه. ماشي انا هنا نجرب لكم في يدي، اكيد وجهي مش راح نبينو. المهم هنا راح تحكوا وجهكم بحبه طماطم، ومن بعد توليو ديروا لها شويه مساج لوجهكم وتخليوها ماكسيموم 10 دقائق، ومن بعد تغسلوها بالماء بارد بلا صابون بلا حتى شي، بالماء فقط. ومن بعد واش راح تنشفوا وجهكم مليح بالمنشفه، ومن بعد تحطوا ماء الورد، تحطوا الماء الورد في وجهكم وتخليوه ينشف وحده. من بعد ما ينشف انا شريت فيتامين او ولا فيتامينها بالعربيه، يسوى فقط 27,000. تشروه وتخبوه، هو عباره عن كبسولات درك تشوفوا التصويره تاعها. هو مليح للبشره مليح للشعر. واش راح نديرو؟ تلقاو الكبسوله هذيك تحاولوا تقبوها ببرة ولا حاجه، انا قببتها بنقابيه، وتحاولوا تحطوه على وجوهكم وتلقاوه كيما الزيت. زيت مليح لابو تاعكم، ينحي لكم هذيك الحروقيه. مم يرتاح الوجه تاعكم يرتاح. هاي الكبسوله هذه راكم تشوفوا فيها ديك هي عباره عن فيتامين او داخل الكبسوله هذه، كي تقبوها يخرج واحد الزيت هك اشبه زيت سانغو. المهم راح تحطوها في وجوهكم، تفوتوا على وجوهكم كامل وتخليوه خليوه هيك قاعد تحبوا ترقدوا به عادي. انا رقدت به. ومن بعد الصباح تغسلوا وجوهكم بالماء بارد، واللي عنده مثلا الخيار يحك الخيار ويحطوه في الفريجيدير يجمد، ومن بعد يفوت على وجهه الخيار تاني مليح. المهم حبيبتي ما تنساوش ابوني في القناه وجام، خليوا لي تعليق. باي.